عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أسمائك الحسنى أن ترفع البلاء عن إخواننا في غزة. أن ترفع البلاء عن إخواننا في غزة. يا رب ارفع البلاء عن إخواننا في غزة. اللهم كن لأهل غزة شفاء لجروحهم وتقبل شهيدهم واطعم جائعهم وانصرهم على عدوهم. اللهم انزل السكينة عليهم. اللهم انزل السكينة عليهم واربط على قلوبهم وكلهم مؤيدا ونصيرا وقائدا وظهيرا. اللهم انصر مجاهدي فلسطين. اللهم انصر مجاهدي فلسطين. اللهم احفظ أطفال غزة. اللهم انصرهم وسدد رميهم. ودمر أعداءهم. اللهم ارزق إخواننا في فلسطين ونجي المستضعفين يا رب. اللهم انصر ضعيفهم. اللهم ارفع الحصار عنهم. اللهم ارفع الحصار عن غزة واجعلهم آمنين مطمئنين واجعل النصر حليفهم. أقول قولي هذا يا إخواني وأخواني. جنوب لكي يقاوم إن تاريخ الإباء غير نائم يكتب عن أرضنا أرض الملاحم. عاب مجدك بالمذلة والهزائم إن تاريخ الإباء غير نائم يكتب عن أرضنا أرض
في بالوغى بالموت قائم. إن شعبي كله وطن مقاوم مرتضى غير المعزة والمكارم. إني أهل العزم إن تدعى العزائم هذا سيفي بالوغى بالموت قائم. إن شعبي كله وطن مقاوم مرتضى غير المعزة والمكارم. أرضى تستكى بالبدل والأزائم حينما هب الجنوب وانتصرنا رغم عدوان المهاجم. فليرى الأحرار يا كل العواصم كيف يبدو المجد في الأوطان دائم. أرضى تشتكى بالبدل والأزائم حينما هب الجنوب لكي يقاوم. إن تاريخ الإباء غير دائم يكتب عن أرضنا أرض الملاحم. عاب ما اشتكى والهزائم حينما هب الجنوب لكي يقاوم. إن تاريخ الإباء غير لائم يكتب عن أرضنا أرض حينما هب الجنوب لكي يقاوم.